السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ السنة الأولى بكالوريا علوم اقتصادية. اليوم إن شاء الله غنشوفوا التتمة ديال الدروس ديال ليكونومي جينيرال وغنتعرفوا على ليبارني أو الادخار. ألور أول حاجة غادي نبداو بها هي لا ديفينيسيون ديال لا نوسيون دو ليبارني. دونك شنو هو ليبارني؟ L'épargne est la partie du revenu qui n'est pas consommée à la consommation immédiate. يعني l'épargne هي واحد البارتي من الريفوني اللي ما تكونسوماتش. الور الميناج ملي تياخذ لو ريفوني ديالو واحد البارتي كي ريزيرفيها للكونسوماسيون ولوتر بارتي اللي كتبقى كتسمى ليبارني. هاد ليبارني ممكن ياخذ صور واشكال متعدده. Il peut être conservé pour une utilisation différée. العمليه ديال ليبارني يعني العمليه اللي من خلالها لي ميناج كيحط الفلوس في لا بنك، يعني كي بلاس لارجون à la banque كتسمى ليبارني. ولكن ملي كياخذ الميناج هذيك لا سوم دارجون وكيخبيها مثلا عنده في المنزل، هذيك العمليه كتسمى لا تيزوريزاسيون. هاد لا تيزوريزاسيون ما مزياناش ليكونومي. علاش؟ لانها ما il ne génère pas des fonds، يعني كتبقى غير محطوطه في المنزل، ما كتانفيستيش، ما كنستثمروهاش، وبالتالي ما غتعطيناش واحد لا سوم دارجون، ما كتولدش لينا يعني ان ريفوني. الور هذيك الفلوس اللي كتبقى في المنزل كتفقد القيمه ديالها مع الوقت. علاش؟ لانها ما il ne génère pas de revenus. Alors il perd régulièrement son pouvoir d'achat. علاش؟ ملي كتولي لانفلاسيون، يعني ملي كيرتفعوا الاسعار، البوفوار داشا تينقص بهذيك لارجون اللي خبينا في المنزل. الور كو الا بلاسيناها في لا بنك غادي نستافدوا، لان غترتفع المينا. الا مثلا حطيت هذيك لا سوم دارجون حطيتها في لا بنك، راه كل عام كتعطيني واحد الفائده، دونك غتعطيني واحد كتسمى استثمار، يعني كنستافد منها. هاد ليبارن elle peut être placée. يعني شنو بلاسي؟ يعني ممكن هذيك لا سوم دارجون نحطها في لا بنك. Les institutions financières permettent en effet aux ménages de placer leurs revenus sur des comptes rémunérés. يعني انا ملي كنبلاسي لارجون ديالي في لا بنك راه كل سنه كناخذ واحد لا سوم دارجون اللي سميتها لانتيغي، وهذيك لانتيغي هي لا ريمونيراسيون ديال لارجون اللي حطيت في لا بنك. هاد ليبارن il peut être investi، ممكن نستثمروه. كيفاش غنديرو نستثمروه؟ Cette épargne désigne l'acquisition par les ménages de biens immobiliers. يعني كيفاش الميناج غادي يستثمر من خلال ليبارني. هذاك ليبارن غيمشي يشري به مثلا اون ميزون ou bien un appartement ou bien des bijoux، شي حاجه اللي القيمه ديالها كتزاد مع الوقت. هذا هو الانفستيسمون. ماشي مثلا يمشي يشري سياره مثلا، لان السياره كتنقص القيمه ديالها مع الزمن. هذاك الشيء علاش في لا كونطابيليتي كنديروا لها لامورتيسمون، الور كو لي بيان ايموبيليي ما تنديروش لي زامورتيسمون. علاش؟ لان القيمه ديالهم كترتفع مع الزمن. لي موتيف دو ليبارن او الاسباب اللي كتخلي لي ميناج يديروا ليبارني. Plusieurs motifs peuvent expliquer qu'un ménage renonce à consommer. علاش الميناج كيمتنع على واحد المستوى ديال الكونسوماسيون وكي préfère l'épargne؟ Il peut vouloir satisfaire dans le futur une dépense de consommation relativement importante. يعني كيحاول يخبي شاك باغ اكزومبل ان ميناج شاك فان دو موا كيخبي اون سوم دارجون علاش؟ باش يدير واحد لا كونسوماسيون ريلاتيفمون امبورطونت. مثلا الا بغى يشري مثلا اون فواتور، لان لا فواتور كتطلب واحد لا سوم دارجون كبيره، ou bien une maison غيحتاج واحد لا سوم دارجون كبيره. alors هو il préfère d'épargner pour construire هذيك لا سوم دارجون. il peut vouloir faire face à des dépenses non prévues. ممكن انه هو يوضع حد مثلا des dépenses non prévues، يعني بعض النفقات الغير متوقعه، ou se protéger d'événements aléatoires comme par exemple la perte d'un emploi. يفقد العمل ديالو كيلقى مثلا هذيك الفلوس اللي خبا ديجا. On parlera alors d'épargne de précaution. هنا كيتسمى هاد ليبارن هذا الا كان الانسان كيقصد من وراءه مثلا يعني يواجه مثلا واحد نفقات غير متوقعه، كيتسمى ليبارن دو بريكوسيون، الاحتياط.
il peut vouloir se constituer un patrimoine او مثلا كاين بعض الناس اللي عزيز عليهم مثلا يخبيو الفلوس الور باش يكون واحد الثروه من خلال l'acquisition par exemple d'un appartement ou une source de revenus supplémentaires, constitution d'une retraite par exemple complémentaire. Alors هادوما لي موتيف ديال l'épargne. غنشوفوا دابا المحددات ديال l'épargne, les déterminants ديال l'épargne. شنو هما les déterminants ديال l'épargne؟ plusieurs facteurs déterminent le niveau d'épargne des ménages. يعني بزاف د العوامل كتحدد لي المستوى ديال l'épargne ديال لي ميناج. شنو هما دي فاكتور؟ عندنا ليفوليسيون دو ريفوني ديسپونيبل، يعني ملي كيرتفع الريفوني ديال الميناج شيء طبيعي ان ليبارغني ديال الميناج غادي تزاد، وينقص الريفوني ديال الميناج ليبارغني ديال الميناج غادي ينقص. كاين عندنا لانفلاسيون اللي كيحدد لي ليبارغن، العامل الثاني هو لانفلاسيون التضخم. en période d'inflation, c'est-à-dire accroissement plus ou moins important du niveau général des prix, les ménages ont tendance à augmenter leur épargne afin de préserver le pouvoir d'achat. ملي كتكون عندي مشكل ديال ارتفاع الاسعار، الناس كيحاولوا ايبارنيو يدخروا، علاش؟ تحسبا لاي ارتفاع كبير في معدل الاسعار. لو طو دانتيغي حتى هو كيحدد لي المستوى ديال ليبارن، علاش؟ il détermine l'arbitrage des ménages entre consommation et épargne. Plus le taux d'intérêt est élevé, plus il favorise l'épargne. يعني قد ما كانت سعر الفائده عند الابناك مرتفع، الناس كيبغيو يبلاسيو لارجون ديالهم في لا بنك باش ياخذوا مبالغ ديال الفائده مهمه. Les placements financiers bénéficient d'une meilleure rémunération. يعني قد ما كان ليبارن، قد ما كان عفوا لو تو دانتيغي مرتفع، قد ما الناس كيبغيو يديروا ليبارن الادخار عند لي بنك باش ياخذوا اون ميور ريمونيراسيون على ديك لارجون. الوغ بهذا غنكونوا سالينا نسبيا الدرس ديال ليبارن. الى عجب لكم لا فيديو ما تنساوش تبارطاجيوها افيك فوز امي، ديروا لايك، اشتركوا في القناه باش توصلوا دائما بالجديد ديالنا، وكنتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.